صباح الخير يا جماعة، وازيكم؟ عاملين ايه؟ من فترة وانا بدور على تليفون رخيص في قلب الاسعار الجنونية اللي موجودة في مصر، لغاية وانا بدعبس كده لقيت التليفون اللي معانا النهاردة هو نوكيا جي 400. التليفون ده رائع جدا وبيقدم سعر فعلا مقابل قيمة عالية قوي. التليفون ده مناسب لصناع المحتوى على السوشيال ميديا ومنصات التواصل الاجتماعي. التليفون بيقدم كل الامكانيات اللي انت عايزها بحيث البطارية او البروسيسور او الشاشة. خليكم معانا عشان تعرفوا سعر التليفون ده في نهاية الحلقة، وهنستعرض مع بعضينا النهاردة التليفون الأكثر من رائع وهو نوكيا جي 400. خليكم معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ أخباركم إيه؟ يا رب تبقوا بخير، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم أخوكم أشرف. نوكيا جي 400 شركة نوكيا العريقة واللي معروفة من أيام زمان، من أيام ما اخترعت يعني إيه موبايلات، وكانت الرائدة والأولى عالميا ومحليا في الموبايلات بتاعتها، بتتحفنا وبتدينا النهاردة موبايل فعلا أكثر من رائع وجميل، متوسط ورائع جدا في الاستخدام، إمكانيات ومواصفات رائعة وقاتلة، وسعر مناسب جدا مقابل القيمة اللي بتقدمها والتكنولوجيا اللي بتقدمها نوكيا في التليفون ده. التليفون اللي معانا النهارده هو نوكيا جي 400، بيشمل مواصفات عديدة سواء في الشاشة أو في الكاميرات أو في البطارية، اللي بتقدم سعة عالية جدا في الملي أمبير. في نفس الوقت الشحن السريع، والموبايل زي ما بتقول شركة نوكيا العريقة ان هو يقدر يستمر معاك من يومين ل3 ايام ماكسيمم بالاستخدام العادل للموبايل ده. مش بس كده، كمان شاشة رائعة وكاميرات سواء 3 كاميرات خلفية او كاميرا امامية بتلبي الغرض للمستهلك المتوسط ودون المتوسط مقابل للسعر اللي موجود. هنتعرف مع بعضنا النهاردة على نوكيا جي 400 ونشوف نقاط القوة ونقاط الضعف والمواصفات، ونعرف اكيد طبعا سعر الموبايل ده في اخر الحلقة. عشان كده لازم تفضلوا معانا وتتابعوا الحلقة دي حتى نهايتها عشان تشوفوا سعر التليفون الجميل دوت. بس قبل ما هنبتدي نسرد ونتكلم عن التليفون، مش هنسى زي كل مرة اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول في ساعتها. زر الجرس فعلوه ليصلكم كل جديد من الفيديوهات. صندوق الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا وامازون، خشوا خدوا فكرة عن المعدات، خاصة ان هم عاملين تخفيضات هائلة اليومين دول على الموبايلات والاكسسوارز ومستلزمات المدرسية. يلا مع بعض نبتدي نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة نوكيا جي 400. يلا. التليفون ده كان اعلن عنه 5 يناير 2022، ابتدى يطرح للبيع 24 اغسطس 2022. ابعاد التليفون 166.4 في 46.7 في 8.8 ملم. الوزن المقدر للتليفون ده هو 198 جرام، ومغطى بطبقة حماية أمامية جوريلا جلاس 3، فريم من الألمنيوم والظهر من البلاستيك، ومطعم بالإزاز حوالين الكاميرات، ومدي شكل منمنم كده أو منسق جمالي للتليفون. التليفون ده بيدعم تركيب شريحتين اتصال. بالنسبة للشاشة هي من نوع الاي بي اس ال سي دي، تردد 120 هرتز، ونتس بيوصل ل 550 نتس. حجم الشاشة 6.58 انش بقوة استحواذ 81.7%. ريزولوشن الشاشة بيوصل ل 1080 في 2408 بكسل بقوة 401 بي بي اي. طبقة الحماية زي ما احنا قلنا من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 3. نظام التشغيل اللي هيبقى موجود في الجهاز ده من نوع الاندرويد 12.0 مع نوع معالج قوي ومن سناب دراجون اللي هو كوالكوم سناب دراجون 480 5G. المعتمدية بتاعته 8 نانومتر. وزي ما احنا عارفين البروسيسور ده ثماني النواة. الاثنين انوية الاوائل او الاقوية بقوة 2.2 جيجا هرتز كيريو 460
ده المسمى بتاعه. الست أنوية الموفرة للطاقة بقوة 1.9 جيجا هرتز كيريو 460 مع وحدة جي بي يو أو وحدة رسوميات أدرينو 619. التليفون ده بينزل منه فيرجن واحد. أول حاجة بيركب له كروت ميموري لغاية 512 جيجا بايت مع ذاكرة داخلية 64 جيجا بايت ورامات 4 جيجا بايت. اما الكاميرات اللي موجوده في التليفون ده فهي 3 كاميرات في الظهر. الكاميرا الرئيسيه ودي عريضه 48 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.8 مدعمه بالبي دي اف والاو اي اس، ودرجه الوضوح فيها بصراحه عاليه جدا ونقيه ورائعه. الكاميرا من النوع الفتحة عريضة ودي 5 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.2 وفيها اوتو فوكس برضو و بي دي اف. اما الكاميرا الدبث او العزل فهي 2 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.4 ومدعمة بفصل الالوان. وطبعا زي ما انتم عارفين الكاميرات بتاعت نوكيا لا غبار عليها. التليفون بيدعمه فلاش ال اي دي في الظهر، وبيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما، بيدعم تصوير فيديو 1080 بكسل بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا الرئيسيه فهي او الكاميرا قصدي الاماميه السيلفي، فهي بقوه 16 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.9 وتصوير الفيديو بيوصل ل 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند، وبتدعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما. نيجي بالنسبه للساوند، اللاود سبيكر موجود طبعا ولكن مش ستيريو، هو مونو. بيدعمه بوجود فتح للجاك 3.5. وحدات الكوميونيكيشن كلها بالكامل موجوده، من اول الواي فاي للبلوتوث اللي موجود بفيرجن 5.1 للجي بي اس موجود بالدول باند بالان اف سي اللي موجود، ووجود الراديو وتسجيل كمان من راديو اف ام، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز فهو مدعم بجميع السنسورز اللي موجوده في كل التليفونات والبصمه جانبيه. نيجي بالنسبه للبطاريه فالبطاريه 5000 ملي امبير بسرعه شحن او فاست تشارجنج معاه 20 واط باور ديليفري 3.0. التليفون بينزل منه لون واحد تقريبا بس اللي هو الجراي، والموديل مسمى الموديل بتاعه الان 1530 دي ال. نيجي بالنسبة بقى للسعر. السعر المقدر حاليا هو 250 يورو تقريبا، يعني تقريبا بنتكلم بالسعر المصري حوالي 4500 جنيه على المواصفات الجميلة اللي نازلة بالتليفون ده واللي موجودة في السوق، مع طبعا ارتفاع الأسعار البشع اللي موجود في جمهورية مصر العربية. التليفون فعلا بيلقى وبيحظى شعبيه جامده جدا خارجيا، والناس كلها بتشكر فيه. يا رب ينزل في مصر، واول ان شاء الله ما تورد معلومات عن امتى نزوله مصر هعلن عن الموضوع دوت، ونطلب من شركه نوكيا تليفون من التليفونات ده تديهولنا نعمل ليه انبوكسنج وريفيو ان شاء الله باذن الله. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب تكون المعلومات فادتكم. مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وفعلوا زر الجرس. اسفل الفيديو في صندوق الوصف هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا وامازون فيها معدات عليها عروض، خشوا خدوا فكره ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا يا جماعه على حسن استماع حضراتكم، واسفين للاطاله، وسلام عليكم.